انت سيدي يا ويلي لما خفت نكذب كون راكي بلتي في سرقارك بالخلعه. انا واقيلا غندير شي حاجه اخرى كتعار من داكشي اللي قلتي ليا. وقولي ليا انت دخلت عليك بالله علاش جايبين هنايا ولا خرج لينا شي جن في غنولي؟ انت سيري سيري يا خوافه والله ويتجرأ عليا شي جن يبان قدامي حتى نمخط ندوراه دور لي حتى ندوراه نعطي واحد بوني تنصمكم. مالك اولي مالك ماما اش كديروا في مكاني ما خليتوني هاني اه يا قلت لك غتبوقلي بوقلي ولا بوقني هوايا ما شتيش هادي طالبه سليم طلبت لي من هالمكان. لا كنا دايزين وحنا نطرقوا هاد المكان حيت حنايا ما كندخلوا استقروسنا. نسالك واحد السؤال، واش انت ولا انت جنية ولا جن؟ انا هو اللي غادي مربقكم. لا واقيلا جن. لا علاش حتى انا كان جن وراه دايز فيه الزواج اصلا. ومالها الا كان جن على ما تزوجوش به؟ هو حقيقة في الدنيا ما عرفتش علاش بديت الزواج مع الجن ولا لا. لا حيد عليا خصنا نقلبوه. ولكن ياك هو قالك ما كيبانش فيك كتشتي تقربي لي. ولا كنجن وحنا ما لقيناش الراجل في بنادم والله ما في جنون. هو زيادهم كيخلع ولا تزوجنا بيه ولدنا الولاد كيخلعوا دابا واش غنولدوا بنادم ولا غنولدوا جنون؟ وقال لك الجن راه يتسخر ليك. قدروا فاش نتزوجوا بيهم نولدوا بنت جن وبنادم غيكون هكا هكا شويه هكا شويه. عرفتي اش غديري؟ نديروا شي فعل انا وياك هنايا. انا بالك داك حامي اللي كتبغي ناخذه ما غاديش يخطب دي. اللهم بارك لي في الجن حسن.